Bon، في الكره هذه الكره ماكش تلعب contre les adversaires. ثم des matchs وين تنجم تربحهم يكونوا ساهلين، ثم des matchs يكونوا صعبوا عليك تربحهم à l'usure بالوقت يتعدى. الحقيقة ماتش ما كانش techniquement مشيرتين، معناها خاصة من نحن ما كناش فنيا معناها في حاله معناها ممتازه. كنا solides، oui، كنا واقفين، ثم روح نتاع مجموعه، ثم حبينا نعملوا حاجات، ثم حاجات مشات وبرشا حاجات ما مشاتش، ولكن في الاخير بالكل قعدنا concentrés حتى لاخر وقت. لعبنا ضد adversaire تعرف اللي عامل trois victoires de suite في الفترة الاخرانيه، donc adversaire معناها عنده des éléments قدام وعنده des automatismes. اليوم نحن قاعدين نلقاو في الثقة surtout بيننا وما بين المحيط نتاعنا. الحمد لله اليوم قعدنا في ال courbe معناها بالهدف هذايا نتاع الانتصار اللي جاب لنا ثلاثة نقاط اللي هم مهمين باش نقعد ديما en contact مع le haut du tableau، وهذه حاجة مهمة جدا. donc ان شاء الله معناها قاعدين بشوي بشوي نرموا في الامور، وان شاء الله نكونوا ماشيين في الاتجاه الصحيح باش نعطيو شوية حلول، معناها النفس وسط الميدان يولي créatif شويه. معناها حطينا الشيخي في وسط الميدان لاعطاء معناها الصبغه نتاع ال percussion نتاع خروج الكره السلسه. كي الماتش كان شفناه match CRB كان تقريبا وسط terrain كان من احسن اللاعبين. غياب اللاعبين bien sûr عندنا quelques éléments اللي هم مش موجودين، ما نجمش نقول اللي هما كان جاوا موجودين يكون الفريق خير، خاطر لعبوا زاده في مناسبات قبل وما كانوش في مستوى كبير معناها، ولكن عندنا لاعبين اللي كانوا ينجموا يعاونونا اليوم، على ذكر معناها بوكرمه ولا bon ما نحكيش على القائد جحنيت، معناها لما يرجع تكون اضافه كبيره، لما يشد فورمته بالطبيعة بال expérience نتاعو وبال qualité نتاعو تكون اضافه كبيره. بوكرمه زاد كيف كيف معناها لاعب اللي يعاوننا كثير، اسمه اولادابو في وسط الميدان اللي يعطينا توازن كبير، ولكن حتى كوسي اليوم ما قصرش، معناها peut-être بدا محتشم شوية في ال première mi-temps، ولكن deuxième mi-temps il était معناها égal à lui-même كما كنت نعرفه انا قبل. لانه شوف جحنيت مش نجيو بعد خسارة نتاع 2 mois ولا 3 mois، نحن توا نجيو نزربوا على une semaine ولا 2 semaines، فهمت؟ Peut-être تبعتي انا راه مدرب اخر يقول لك مصلحتي انا خليه يلعب وبعد، ولكن انا بالنسبة لي انا نزيد نخسر جمعه اخرى، اسبوع هذايا ولا اسبوع اخر، ونربحوا انا بقية الموسم يبدا لاباس عليه ويلعب في معناها في حاله عاديه، ولكن قريب قريب presque معناها تقريبا بنسبة 90 95% قرب للمجموعة ان شاء الله. اليوم كان جا معايا جمهور l'équipe، sûr انا متاكد اللي تلعب خير، تربح ما تربحش ما نعرفش، اما متاكد اللي تلعب خير، خاطر بالدزان نتاع ال public نتاع التشجيع نتاعهم الملاعبيه تعطيها effort اخر وتعطيها معناها تعطيهم حماس اخر وتعطيها معناها روح اخرى. ان شاء الله يرجع في اقرب وقت، لانه خاصة الجمهور نتاع في كي يبدا في ماي معناها ثم نكهة اخرى. ان شاء الله نزيدوا نعملوا نتيجة اخرى ايجابية باش كي يرجع يرجع في ظروف باهيه، يكون متفرهد وشيخ ويعطينا اكثر اجواء.